الاتقان، ونتمنى من الله هاد المسائل اللي درنا معك. انت تريد، انا اريد، والله يفعل ما يريد. نتمنى من الله التيسير والخير. راه كاينين اعمال اخرى مورا والدون ضروري. ان شاء الله. غير انما والدون ال finale ديالو الحمد لله تينفس مولا واحد 70%، 60%، 70% كينفس مولا، c'est sûr، يعني ما كاينش فيه التفليه، ما كاينش الضحك. ونطلب من الله السلامه. وما تنساش السطل من الحديد، يعني السطل من الحديد ملي كيتبورد راه يا سلام. بسم الله، توكلت على الله، اللهم صل عليك يا رسول الله. وانا هو سببك ان شاء الله باذن الله تتحيد من هذيك الخلعه، غير تلقي هذا ترخفي ان شاء الله باذن الله. لا اله الا الله محمد رسول الله، وختامها مسك. الله اكبر. المهم تي اوف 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 اوف. شوف شوف الناس، شوف شوف الناس، شوف شوف، تفرقع السطر ولا لا؟ ما والله. تفرقع السطر ولا لا؟ يا كيقولوا الناس السطر ديال الحديد ما يتفرقعش. ايوا هانت شوفوا الناس، ها عاد باش ما تقولوش راه كيتفلى. ها شو السطر تفرقع. لازم نطلب التسليم لله. شوف عمرك شي سطر ديال الحديد كيتفرقع؟ ياك السطر ديال الحديد، ياك؟ ها هو قلت لك ختام مسك 7 ايام ديالك. وهانت واللي ما خرجش ليه اللدون ديالو في 7 ايام بحال هكا يكون بالمال كلشي. هذا هو اللي كنتي بغيتي بحال هكا. ها هو سميد حتى المرضية. ها انت، ها انت احسن المرضية سميد. اللهم صل عليك يا رسول الله والعاشق في النبي. لا اله الا الله محمد عليه الصلاة والسلام. هات اختي، اخر حصة هي هذه، خرجت كيف ما بغيت انا، وانا مرتاح الحمد لله. ربي يحفظك من كل شر. امين. الله يسعدك في ذاك الغرض اللي ناوياه. آمين. الله ينقيك من طريق الشوك. ختامها مسك. في هاد الصلاة ختمتيه انت، غادي يشدو دابا غنلوحو ما بقاش صالح ليا. علاش؟ لان واش وصلنا لواحد ال niveau ديال السطر ملي كي يتبورد هكا وكيتحل. فهمت؟ normalement هو مطرقوا ليا السيد بال soudure، يعني ما خصوش يتحل، وها هو تحل هكا. انا بغيت تعرفي ال niveau ديال الفقيه كيفاش داير، ماشي سميت فقيه كندير اللدون. الناس كانوا في الاول كيقولوا بلاستيك، لا ممكن هذاك صحاب ال physique وصحاب التعليقات تيقول لك لا حكا الا درتي في ال plastique normal يتفرقع. ايوا هذا لا، ما خصوش ما يتفرق. خاصوش يتفرقع، الشي بعينيك ياك؟ لا لا والله الا مفرق. ها حاول اخوه ما الله يربحك. ها شوف باش يعرفوا الناس راه سميتو راه تفرقع. ها شوف، ها كيسي. ها هو تيسي. ايوا تسليم الله ومرحبا بك. وختام مسك جيتي في هذه الليلة ديال الجمعة واليوم الخميس. والله يا بنيتي الا ما لقى الخالص سعداتك. ماشي هاد اللون اللي خرج لك هكا اختي المدير، ما تيخش الناس بزاف بحال هكاك وخيح والو. ها تبارك الله، اللهم صل عليك رسول الله والعاشق في النبي صلى الله عليه محمد عليه الصلاة. ولا ما تفاجاتش عليك وضاع عليك العام، جاي عندي اختي المرضية، حطيتي 4000 نعطيك ب 20000، حطيتي 20000 نعطيك مليون. والله حتى غتفاجئ لا عليك لا وجاك جيت الله. الحمد لله وانا مرتاحة ودخلت ولقيت واحد الراحة ما نقولكش عليها كيف. يعني ماشي باش يسمع المشاهد باش ما يقولش راه واقيلا انت كترضيهم. دخلت من الباب صراحة حسيت براسي بحال اللي داخله لدارنا، لقيت الحمد واحد لله. الراحة. يعني هاد الزاوية اللي فيها جو عائلي ماشي ديال اللهم هذوك الزنديق وهذوك اللي عندهم زاويات فيهم اللهم داخل بارك. والخارج. حتى العائلة ديالك الله يعمر لهم الدار الدون اللي كتشوف فيه عند شي بشر اخر ما تنافقينيش. لا والله ما كنافقك، اول مرة في حياتي. حتى ولو في ال social media ما تلقاش شي سطر كيتفرقع ديال الحديد. لا، ما يلقاش. السلام عليكم، تسليم الله ومرحبا بك وطراب الله رجليك. يبارك. مرحبا بك.